السلام عليكم اخواتي واخياني، يعني الباركوا اليوم ده عندي لكم رسالة في بدور توصلوا لنا ناسنا القاعدين برا برا كي فوق كلام القروس هنا النيجيريا القالوا بيغيروا ده. ناس كثيرين سمعانين، اما كل كان فتشنا ده الما سمعانين ده في بس برخص ناسنا وبعدين برا برا وكي، وبعدين في نكون منا ناس البرا وبعدين سمعانين وبشوف شاكا نكون كلامنا ناس ساكت وكي. لا، ما كلام ساكت، القروس هنا النيجيريا بدور بغيروه. اليوم كلامي لكم يوم نحن اليوم ده في يومنا اليوم، يعني يوم الثلاثاء يوم 10/7 في شهر 1 وسنة 2023 ميلادية، وكان في حسابنا أنا الأرب كان يوم عندنا 24 في شهر 6 يعني جمادى الثاني في سنة 1444. كان كده في حسابهم نفضل لنا 10 و4 يوم بس بوقفوا خلاص كده المال لما بيشيلوا. عشان كده من كل قدر ال10 و4 يوم ده اللي بليغن يودي مال للبنكي البرا برا كله يفتشوا كم بناسهم في بيمشي للبرني وكده يمشي يودوا للبنكي ويصبوا يعني قدر اليومات دي اللي ليغن. عشان كان ليغن ده كده خلاص كان عندك كم كله كده خسارة بس في كلامه هم ده كان ملان شوال، كان ملان دوانة، ملان كرتون وكله كده خلاص خسارة. كان ال10 و4 يوم دي اللي ليغن ده معناته شهرنا الدقوا فيه الأولاني، شهر الأولاني هنا الكرد January ده كان تم ده خلاص كده قالوا كده ما بياخدوا. عشان كده من دور أخياننا وأخواننا يعني بخسروا في جدانا وكي ناس السوق وكي في ناسنا يروح برا كثير منهم بدل المال بلبدو في البيت اللي البيت جاي مربط. عشان كده من كل يودي للبنك يمشي يغير ينقل جديد نفر الجديد ده وأنا دي من بقدا ده هابا أمس قولي قلي واي شفتو دي 200 الجديدة قبل ده خضرة ده نفرها قبل شفتو قبل خضرة شبدي هدوكو غيرو سووه همرا. والنايرة 1000، النايرة 1000 كل شفتو ده النايرة 1000 أنا قبل أقبش أيام سلوك سوو شو شاطرتي دي سلو لي فوق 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 برتي هذا كان القبل أقبش شفتوا. وال500 كل هم من ال200 وال1000 وال500، 200 وال1000 وال500 ثلاثة ده بس غير. عشان كده كان نام عنده الثلاثة ده عنده ألوفات مربطات ولا 500 مربط ولا 200 200 ده مش ودي غيرها. كده كان سرتي رفات ده فضل لنا 10 و4 يوم، بال10 4 يوم ده كان إيه ده كده كان عندك كم كل كده خلاص إلا تبدي ده ما أدري ما بنفع في كلامهم هم ده. وكان بناس ناس في التشاد ولا في الكاميرون كي كلهم كنا ناس قاعدين سياق تجارة وكل مال بيبقوا في البيت بيجيبوا بدلوا كلها تشات البارك وأوروم كان في التشاد كان في الكاميرون كلها كان عندكم دايرة قديم ملبد ده أمشوا غيروا ودوا للبنك يغيروا لكم يعطوكم الجديد القديم فضل لي 10 و4 يوم جديد ما بنفع إلا بيبدلوا. البارك وكان عندكم ناس في دار برا ده كلمهم خلوا الكلام ده يسموه والجوز من كل إيش يغيره. باقي لنا 10 و4 يوم، ال10 و4 يوم ده كان ليه قد قرصك ده كان كتر أنا شنو كلها خلاص ما بنفع فمشوا غيروا ودوا للبنك يغيروا لكم.